بالنسبه للسؤال الثاني قالوا لنا ايطابلي لي سو ديتاي دو رياليزاسيون دي طاش، يعني غادي نكالكوليو سو ديتاي ديال هاد لي طاش اللي عطينا في هاد الجدول الاولاني. عندنا هنا التيغاسمون، عندنا البيتون دو بروبرتي، شيناج انفيريور، الماسونري اون انغلو، والبوطو شيناج سوبيريور، واللوندوي دو مورتي. بالنسبه للسؤال الثاني غادي نديرو سو ديتاي de prix d'un mètre carré de terrassement. اول طاش هي التيغاسمون. عندنا غادي نديرو بلا ما نبقى نعاود داكشي اللي مكتوب الفوق، غنبقى ديريكت نجي نسطر غير الجدول. عندنا التيغاسمون شنو فيه؟ بالنسبه للتيغاسمون عندنا ديري لينا هنا لامورتيسمون دي ماتيريال دو تيغاسمون، عطنا 200 درهم للمتر كوب. يعني عندنا لامورتيسمون غنكتبو ماتيريو نديرو لتحت لامورتيسمون. بالنسبه لامورتيسمون بالمتر كوب عندنا واحد، يعني واحد. عندنا بالنسبه للبيرت مكاينش، بالنسبه لبري يونيتير 200 درهم. عندنا لامورتيسمون غادي نديرو 200 في واحد هي 200، نحطوها بلاصه الماتيريال. هنايا راه ماتيريال، نسيت هنا ماتيريال. بالنسبه لي مان دوفر عندنا المان دوفر بالساعه، غادي نشوفو كيعطونا طون يونيتير. بالنسبه لو طون يونيتير هو اللي كنحطوه بلاصه الكونتيتي. عندنا هنايا 0.08 ساعه على المتر كوب، يعني غادي نحطوها في هنايا. عندنا بالنسبه هنايا عندنا سميتو الخدامه بشحال كيخدموا ب25 درهم. عندنا 25 0.08 عندنا هي جوج، غادي نحطوها بلاصه لي مان دوفر. دونك غادي نشدو هنايا، غادي نديرو جوج هنا 200، ابخي نديرو 202 درهم على المتر. اش عاطينا هنايا؟ واش متر كيب ولا متر كاري؟ متر كيب. دونك هذا هو تيغاسمون، هذا هو سو ديتاي دو بري d'un mètre cube de terrassement. دونك هكا كنديرو سو ديتاي ديال لاطاش الاولى. دابا غادي ندوزو لاطاش ديال البيتون دو بروبرتي. غادي نبقاو غاديين مع كل طاش حتى نساليو. هذا السؤال راه فيه هادشي اللي في الجدول كامل. دونك عندنا سو ديتاي دو بري d'un mètre cube de béton de propreté. بيرت بري يونيتير. دونك بلا ما نبقى نعاود نكتب داكشي الفوق غادي نمشي نيشان. عندنا بالنسبه للبيتون دو بروبرتي شنو غادي نحتاجو في لي ماتيريو. يعني البيتون دو بروبرتي غنحتاجو البيتون هو الاول. البيتون يونيتي متر كوب. شحال ديال البيتون؟ يعني 1 متر كوب. وعندنا بيرت ديال البيتون نشوفو. عندنا بالنسبه للبيرت كيكونوا عاطينا معلومات اللي خصنا نداجا نقراو مزيان. قال لك البيتون ان مورتي بيرت ديالو هو 6%، يعني 1.06. بالنسبه للبيتون ديجا حسبناه في التمرين الاول، السؤال الاول، يعني هو 458.965. غادي نديرو هاد 458.965 في بيرت، يعني تعطينا هي 486.50. احتاجينا البيتون وغادي نحتاجو لي مان دوفر بالساعه. عندنا هنايا البيتون دو بروبرتي طون يونيتير 2.4، يعني 2.4
درت ما كاينش 25 درهم باش كيخدموا الخدامه، يعني 2.4 في 25. عندنا 60 نحطوها بلاصه لي مان دوفر، عندنا 60 نحطوها هنا، و 486.50 عندنا هي 546.5 درهم على المتر كيوب. دونك هذا هو سو ديتاي دو بري d'un mètre cube de béton propreté. دونك عندي دابا وصلت للبيتون دو بروبرتي، باقي لي الشيناج انفيريور. دونك سو ديتاي دو بري d'un mètre cube de chaînage inférieur. عندنا شيناج انفيريور، هادشي فيه كثرة الجداول ولكن ماشي شي حاجه صعيبه. عندنا بالنسبه للشيناج انفيريور دونك غادي نحسبوا، عندنا لي ماتيريو، عندنا البيتون وعندنا لاسيي. دونك باش غادي يمكن لينا نقادو الشيناج بيتون لاسيي والمان دوفر. البيتون بالمتر كوب عندنا لاسي كيلوغرام، دونك البيتون شحال عندنا بالنسبه للشيناج انفيريور يعني 1 متر كوب، باللي ما قال لنا والو حتى شي معلومه على البيتون. دونك كنحطو واحد، عندنا 1.06، الثمن هو 458.965 اللي لقينا ديجا في الجدول ديال البيتون، يعني هاد الثمن الاولاني. دونك غادي نديرو 458.965 في 1.06، عندنا هي 486.50. عندنا بالنسبه للاسي عطينا عليه واحد المعلومه هنايا. دونك لاسي انفيريور عندنا 50 كيلوغرام بار متر كاري، يعني عندنا 50 كيلوغرام في 1 متر كاري. عندنا بالنسبه للاسي عندنا 4%، يعني 1.04. الثمن هو 9 دراهم. غادي نديرو 50 في 1.04 في 9 هي 468. دونك غادي ندير 468. هذا لاسي. دونك ندير المان دوفر، كنرجعو للطابلو. عندنا 2.3، عندنا 25. 2.3 في 25 هي نحطوها بلاصه المان دوفر. عندنا هنايا هي 57.5. عندنا 486.50 زائد 468 هي 954.5. نزيدو هاد 57.5 هي 1012 درهم على المتر كيوب. دونك هذه هذا هو الجدول ديال سو ديتاي دو بري d'un mètre cube de chaînage inférieur. دابا باقي لينا ماسونري وناغلو.